عندنا ناخذ نمبر 6. هسه الان المقطعية يسبقها preceded by labiodental. شنو هي اللابيودنتال؟ اللي هي الفي والاف. شلون نلفظ الفي والاف؟ اللي هي الاسنان العليا مع الشفاه السفلى. الاسنان العليا مع الشفاه السفلى. سأقولي اف الاف والفي لابيودنتال. اللابيو يعني اللب الشفاه السفلى. الدنتال يعني الأسنان. دنتال يعني أسنان. إذا أقول لابيودنتال يعني صوت الشفاهي أسناني أو أسناني شفاهي. بكيفك أنت شلون ما تسويها. زين هاي شنو بلابيل؟ راح تقولي لي هاي شنو البلابيل؟ راح أقول لك هاي بايلبيل. بس ابونا المترجم هو مرات يشاق ويانا يقول لنا بلابيل، هي يعني بايلبيل. هاي البلابيل يعني بايلبيل. نكمل. after the and في بعد الاف والفي راح تكون عندنا الان سيلابك مقطعية. is more common اكثر شيوعا. يعني تركزي لي هاي هو ليش ملونها؟ لان اكو مثلا الفيلر ما قبلت انها تكون الان مقطعية، لكن هاي تتقبل more common جدا شائع. وكذلك بالنسبة لكلمة heaven يعني السماء او الجنة او هيك شي. heaven ما يلفظوها heaven هاي مو راح تنقلب شوية بالرسم الصوتي بعدين delete. في النيتيف من يجي يلفظ heaven ما يلفظها هيك heaven ذا مثل الايه. مو شلون نلفظها ايه heaven ما يلفظها heaven. هسه عندنا heaven النيتيف يقول heaven is more common. اللفظ هذا أكثر شيوع than من هيك لفظ. من لفظ heaven هذا أكثر شيوعا من هذا. عرفتي؟ فعندنا هنا الان راح تكون سيلابك. حذفنا الاي جت الفي ورا الان. الفي هو شنو؟ لابيودنتال. والان مقطعية. هاي لابيودنتال هاي مقطعية. رسمناها بالسلبل. انت اذا ما ترسمها بالسلبل ما راح تفهميها. انا ارسمها يلا افهمها. هنا الاتش هنا الهيفن. شلون تنكتب الهيفن؟ هيفن هي نفسها اي. هاي مو هي تو سيلابل. هذا هيذ هاي كود الفي كود هيذ ان. هنا راح تكون الشوا وهنا الان سيلابك بالمقطع الثاني. هنا هذا الضعيف راح ينحذف. هاي الان راح تكون هنا سيلابك مقطعية. الفي راح تجي رأسا وراها الان راح تصير heaven. هذا شنو هذا النوع؟ شو يسموه لابيودنتال. وشنو preceded صار قبل شنو الان النيزل السيلابك المقطعية. زين يقول هل يصير تكون الام والان سيلابك مقطعيات مثل الان قلنا هي من اهم والفريكوينت الشائع. يقول the case where قضية انه الام والان راح تكون سيلابك مقطعيات. يقول are possible محتمل تكون in English في اللغة الانجليزية yet بعد، لكن they are always هن دائما the result يكون النتيجة. انتبه على result يكون النتيجة للإدغام assimilation الإدغام or elision أو الدمج. elision معناته دمج. هي هذان المفرداتين نفس المعنى دمج أو إدغام. الاسميليشن الإدغام هو شنو؟ أو إقلاب بمعنى الإن تقلب. الإن تقلب عندنا بالقرآن الإقلاب. من الإن نلفظها إم. من الإن نلفظها إم هو إقلاب أو إدغام أو أي شيء. عندنا الهابن عندنا مو هاي الإي راح تصير الشوا ديليت. راح البي اللي هو بايلبيال راح يلتصق بالإن راح يصير هابن. هو هابن يعني ماذا يحدث. هابن تصير هابن
view the assimilation. بعدين راح يجيك الإدغام أو الإقلاب. انتبهي شلون راح تنقلب. it becomes راح تصبح. ايش راح تصبح؟ هبم هبم هبم. هاي الأم شنو كانت ان. مثلا يقول لك الان يعطيك هاي الكلمة هبم، يقول لك سوي ليها assimilation، اقلبي لي اياها. انت اكتبي لي اياها هيك هبم هبم. الان تحولت الى ام. هاي عندنا حالة مثل الآيات القرآنية من يصير عندنا إقلاب. راح يقول لك شو وقت تصير الأم مقطعية؟ قولي له بحالة الاسميليشن، الإدغام أو الإقلاب أو الإليجن، الدمج. تكون مقطعية ممكنة مع ذلك في دائما نتيجة الاستيعاب أو الاستبعاد. أو الاستيعاب. عندنا شو وقت الآر تكون مقطعية سيلابك آر. راح أقول لي باللغة البريطانية ما عندنا آر سيلابك، لكن باللغات الأمريكية باللهجة الأكسنت الأمريكية يكون سيلابك مقطعية. ليش؟ لأن هم تحت الكودة يلفظون الآر، لكن البريتش تحت الكودة ما يلفظون الآر. عندنا الروتك. شنو الروتك؟ هو لفظ الآر عندما تأتي في نهاية الكلمة بعد الحرف الصحيح اللي هو إي. دائما ER teacher brother sister. دائما الآر من يأتي بعد الأفتر ذا فاول. البريطانيين ما يلفظوا، لكن الأمريكان يلفظوا. الأمريكان يلفظوا يسموه روتك، البريطانيين ما يلفظوا يسمونه نن-روتك يعني الغير ملفوظ. عندنا الانروتك اكسنت باللغات اللي تلفظ الآر such as America accent of English، اللهجة الأمريكية للغة الإنجليزية. سيلابك آر ممكن أن تكون الآر سيلابك مقطعية is very common، جدا شائع عندهم. however على أي حال النون-روتك accent اللغة عندما تكون الآر غير ملفوظة في نهاية الكلمة such as British، كما اللغة البريطانية اللي احنا ندرسها. السيلابك is less يكون قليل أو معدم. common less common غير شائع. مثلا عندنا كلمة Hungary جائع. Hungary جائع. عندنا الآر وعندنا هسه عندنا Hungary جائع. عندنا الآر هنا يقول نون سيلابك، هي ليست مقطعية لأن هنا الرسم الصوتي عندما تكون هنا تنحذف الشوا. الآر تكون مقطعية لكن ما نحسبها مقطعية. ليش؟ لأن عندنا باللغة البريطانية غير متعارف عليه. عندنا هنغاري هي أصل، معناته هو هنغاري، أصله هنغاري. عندنا مو قاري هنا، قاري هنا الشواء إذا تنحذف الشواء راح الجي تجي يم الآر، راح تصير Hungary يعني نفس كلمة جائع. يقول the same pronunciation، نفس لفظ كلمة جائع. هنا مو نقول هنغاري. هو شنو الفرق بين هنغاري وهنغاري؟ هي الشواء هاي هنغاري، هاي هنغا هي فقط حرف الشواء هو الفرق بيناتن. إذا حذفنا ديليت الشواء راح تصير Hungary جائع، وهنغاري يعني هنغاري نفس اللفظ. يقولك نفس the same pronunciation، the same نفس اللفظ. فشلون هاي بيج حالة؟ بس هنا الآر صارت سيلابك، لأن عندنا القار عندما نضيفهن بالسيلابل بمقطع. هاي الشواز وهذه الجي وهاي الآر. هنا الآر تحت الكودة باللغة الأمريكية متعارف عليها. هنا راح نحذف الشوا لأن ضعيف الآر صارت سيلابك. ها فقط بالأمريكان بالأكسنت أمريكان. هنا حذفنا الشوا صارت هنغاري جائع، وهنغاري صارت نفس اللفظ. فيقولك بهيج حالة ايش راح تستخدمي؟ راح تستخدمين التكست نص. عندما توضعين هاي كلمة بنص، مثلا يقول أنا قادم من هنغاري، راح تعرفين انه هاي يقصد بها انه هو جاي من هنغاريا حسب النص التكست. لكن عندما هاي توضع داخل تكست نص، مثلا يقول اني جائع مثلا، او تعدت الوحدة
ساعة واحدة، يقول مثلا الساعة بالوحدة أني hungry، يعني راح تعرفين إنه جاع لأن وقت غدا. فإذا تنوضع داخل نص راح تعرفين تفرقين بيناتن إذا كان نفس اللفظ. عندنا هنا ال combination of syllable consonant. الكومبينيشن هو مجموعات من الحروف الساكنة. احنا اخذناه سميناه الكلستر. كلستر شنو الكلستر؟ هو حروف صحيحة واحد ورا الآخر 3 أو 2 أو أي شيء. يقولك شي يصير عندنا سيلابك حروف مقطعية متكونة من كلستر فد كلمة. اي اكو عندنا شي قليل مو دائما. راح اعطيك مثال. شنطانه هو يقول it is possible، أجل ممكن to have syllabic. إذا أردنا الحصول على مقطعي consonant syllabic، مقاطع consonant one after the other، واحد ورا الآخر، يصير ممكن مثلا الجي، الني، اللي، هذني 3 syllabic. ليش؟ لأن عندنا هنا شواء انحذف، عندنا هنا شواء انحذف، صارت هاي syllabic، هاي syllabic، هاي syllabic. وش يسموها؟ يسموها الحالة combination syllabic.